ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله أشد حبا لله حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذي نتبع من الذي نتبع ورعوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذي نتبع لو أن لنا قرة
قرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار